يمكن نحن أولاد صغار بس صرختنا من القلب، بدنا نمحي كل الخوف ونكون التغيير. بأعلى صوت بدي أقول بالغنية كل شي معقول، حدا يسمع حدا يشوف طفولتنا بتنام بالصوت الواحد. آمنا أكثر راح نسيء أقوى طفولتنا تكبر بهالغنية اللي عم نكتبها بوجع وخوف ودموع العين. رجعت دقات القلب عالحياة عالحياة عالحياة. رح ترجع النجوم تضوي بهالعتمة الطويل.